ليكرون سوبرفيزور ديال ONCC فليكسيبل. إذا هاد اللوجيسيال هو سي ان لوجيسيال غرافيك. اشنا هي هاد ONCC فليكسيبل؟ هو واحد لوجيسيال كيتصاوب به واحد ليكرون سوبرفيسيون اللي هي عبارة عن إكران عادي كيف أي إكران، يعني شاشة فيها واحد هاد ليكرون يمكن ندير فيها واحد البارتي أو جزء من المصنع. إذا ليكرون ديال هاد جزء من المصنع يمكن يكون هي في هاد الإكران، يعني هاد الإكران غادي يكون فيها لافيشاج ديال بزاف ديال ليزيكرون اللي هي ديال كتمثل المصنع، البارتي ديال هاد المصنع. يعني ليكرون في البارتي الاولى تبين لك فيها الكوموند ديال اغي ولا ستار، يعني ليكرون باش تحكم من هاد ليكرون كتحكم انك تخدم هذيك لينيتي، تخدمها او توقفها. وثاني كيكون فيها واحد ليكرو ديال المانتينونس ديال الاجزاء ديال هذاك البارتي، يعني الاجزاء ديالها. وكيكون فيها ثاني فيها يمكن الكونترول، يمكنك تكونترولي البريسيون التمبيراتور على حسب الكونديسيون ديال هذيك لينيتي ديال اللي كاينه في المصنع. اذا شنو هاد ليكرون سوبرفيسيون؟ هذيك ليكرون سوبرفيسيون ديال ONCC فليكسيبل هي واحد لوجيسيال كيكون فيه واحد لوجيسيال. هاد اللوجيسيال كنستعمل واحد اللوجيسيال كنستعمل هاد البرنامج اللي هو كيكون هاد البرنامج ONCC باش يكون فيه ليكرون سوبرفيسيون. هذاك البرنامج هو تيكون عباره عن بروجي اللي كيمثل الانيتي ديال هذاك المصنع، انيتي سوبرفيسيون اللي تيكون فيها هذاك البرنامج. هي عباره عن اللوجيسيال شنو هو اللوجيسيال؟ هو جاي من السيمنس. السيمنس تيكون عنده علاقه بالستيب 5 البلوطومات ديالنا. مثلا نعطي مثلا واحد المصنع فيه واحد فيه ديشين او ديال البروتيكسيون. كل انيتي مقسوم على زينيتي، كل زينيتي كنلقاو فيها هاد ليكرون سوبرفيسيون. اللي كتشوفي تيدير لي ستاج او خدامين غتشوفوا هاد ليكرون سوبرفيسيون، يعني كان اللي كيدير ستاج ولا غتشوفوهم في الشركات الكبار دائما كتلقاو مصنع كبير وفيه لي زينيتي، كل انيتي متحكمون فيها واحد ليكرون سوبرفيسيون. اذا نقدم هذيك لينيتي ونوقفها. يمكن كذلك نشوف المانتينونس الا كان شي عطل، ويمكن كذلك ندير الكونترول. فهي هاد ليكرون سوبرفيسيون كيكون فيها لي غرافيك، برنامج هو عباره هاد اللوجيسيال يمكن ندير فيه واحد البروجي اللي هو غرافيك، ماشي بحال الاوتومات ستيب 7 اللي كنديروا فيها ملي كنبروغرامي واحد البروغرام تنبروغرامي بليسامبل الكتريك. هنا لا، داك اللونطاج ليدر لا، هنا كيكون غرافيك، يعني تيكون كنديروا فيه لي غراف، تيكون فيه مسائل غرافيك. اذا نقول مثلا واحد لينيتي، نعطي واحد المثال، نعطي واحد لينيتي ديال لونكيسور. هاد لينيتي مثلا كيدير لونكيسور، معنى لونكيسور يعني واحد لينيتي فيها 3 كونفويور. واحد الكونفويور كيجيو فيه لي كيس، وملي كيدخل هاد لينيتي ديال لونكيسور كاين انيتي اخرى كيجيو منها لي بوتاي، وكتكون واحد الروبو تيهز هادوك لي بوتاي كيدخلهم لينيتي لونكيسور وتيحطهم في هادوك لي كيس، يعني في هادوك الصنادق. ثم دوك الصنادق تيخرجوا دوك لي بوتاي في الكونفويور الثالث. اذا هادشي هاد لينيتي كلها خدامه باش خدام بواحد الاوتومات. اذا هاد لينيتي اللي كتشوفوا فيها هاد خدام بواحد السيستم اوتوماتيك. اذا هاد لينيتي اشنو فيها؟ غادي يكون فيها طبيعه الحال دي موتور، لي موتور ديال باش كيتحرك هادوك لي كونفويور، وتيكون في طبيعه الحال لي موتور ديال الروبو. طبيعه الحال باش كيشد هذاك لي بوتاي، يعني غادي يكون في دي زاكسيونير، غادي يكون تما حتى سيستم اوتوماتيك. وطبيعه الحال تيكون ثاني دي كونتاك باش ما يوقعش دي زاكسيدو، تيكون دي كونتاك، تيكونوا دي كابتور لي منو ولا اي نوع دي كابتور اللي غادي باش يتحكموا في هاد السيستم اللي هو تيكون سيستم متحكم بالاوتومات. اذا هنا في ليكرون سوبرفيسيون اش تيكون فيها هذيك لينيتي اللي غنخدم باش تخدم لينيتي اللي جمع لينيتي كلها بهذوك العناصر ديالها. فيها بوطو مارش او بوطو اري او بوطو ستار او بوطو ستوب. وتيكون فيها عاوتاني اكرو اخرى اللي فيها كل عنصر
اللي تيمشي فيها كاع العناصر، بحيث ان من هذاك ليكرون كيبان لنا المانتينونس. يمكن ندير المانتينونس اللي يمكن لك بالي شي ديفو ولا شي حاجه كيبان، كتبين لك ليكرون فين كاين ديفو. هنا تيبان لنا ان الوقت يتختصر بالنسبه للمانتينونس الكتريك. يعني الا كان شي ديفو ماشي تيجي ديفو نبدا نقلب فين كاين مشكل فين كاين مشكل. اذا ليكرون هذيك ليكرون سوبرفيزيو كتبين ليا المشكل فين كاين، يعني فين تيبان المشكل كنمشي ديريكت للمشكل وكنعالجو. اذا تيجي تسهل تقريبا الخدمه. عاد ثاني تيمكن لي الكونطرول، مثلا تكون عندي ممكن تكون عندي واحد البرودكسيون خدامه في واحد الكونديسيون، في واحد الشروط معينه، كتطلب واحد درجه حراره معينه ما خصهاش تفوتها، وكتطلب واحد البريسيون معين واحد الوقت معين. هذا لو كونطرول يمكن يدار بهذاك ما يمكن نكون عارفو، ولا الكونطرول كنعرفو بهذاك ليكرون سوبرفيزيو كيبان ليا فين كاينه، فين وصلت الدرجه الحراره، واش فاتت ولا نزلات، فين البريسيون تا هو فين كاين، فين مشاو فيه واش نزل ولا هبط. اذا هذا هو لافونتاج اللي كديرو هاد ليكرون سوبرفيزيو. اذا هاد ليكرون سوبرفيزيو كي قلنا، اذا يمكن نتحكم في العمل ديال اللينتي. يمكن كذلك يبان لي الديفو، نعرف لي ديفو يعني كتسهل عليا المانتينونس. عاد يمكن كذلك يمكن نكونترولي لي كونديسيون ديال الخدمه. وهادشي كلشي يمكن كيدير واحد السيستم اوتوماتيك. اذا هذا اللوجيسيال باش حنا غادي نديرو هذه الانتروداكسيون ديال هذا اللوجيسيال. نقدم ونحاول نديرو امثله، غادي نشوفوا بعد هذا اللوجيسيال كل جزء اللي كيتكون لا شليق، وبكنا نديرو دي بروجي ان شاء الله باذن الله. هنا كيف كتبان ليا هادي ليكرون ديال اللي كتبان من الاول. هنا كيبان هنا كتكون اوبن ديمونستريسيون لإيديتور. هنايا يعني البروجي اللي كانوا هنايا البروجي اللي فاتو دارو. هنايا كريات نيو بروجيكت، غادي نكري شي بروجي جديد. عاد هنا اوبن اون اكزيستين بروجي، هنا ندير شي بروجي كاين وبغيت نوبنو يعني خدامه فيه. وهنا كاين كريات ان بتي بروجيكت يعني شي بروجي فيت يلا بيرش. اذا هنا غنتوقف في هاد الانتروداكسيون، في هاد الانتروداكسيون اللي درنا. وان شاء الله باذن الله في الايام الجايه ان شاء الله غادي نحاولوا ان شاء الله الا بقى لنا شي وقت نديروا لي فيديو على هاد وين سي فليكسيبل. غادي نديروا وبعد نشوفوا المكونات ديالو. كنشوفوا هانتوما مثلا ندخلوا هنا، كنشوفوا هنا غندخلوا هنا كيبان الشاشات، شنو الشاشه اللي بتدير باش بدير هادي. هاد الشاشات راه فيهم انواع اللي كاين في السوق على حسب الشاشه اللي عندك. كاين الشاشه على هذا الشكل بالنسبه للميكرو بانيل، كاين الشاشه اللي على هذا الشكل مثلا كاين الشاشه اللي على هذا الشكل على حسب نوع الشاشه اللي عندك. يعني كتختار ليسباس ديال الخدمه على حسب الشاشه اللي عندك في الواقع اون رياليتي. بون هنايا عاوتاني كاين الشاشه على حسب الشاشه اللي عندك او الشاشه اللي باغي تشري انت، الشاشه اللي عندك اللي شريتي او اللي كاينه في المصنع، باش تسكري لوجيسيال باش من بعد هنايا الشاشه هذه. يعني كاين فيها الانواع، او تكون عندك الميكرو ديال البيسي مثلا. هاهي ديال البيسي كاين هاد النوع ديال الميكرو ديال السيماتيك بانيل. ندخلو في هاد الشاشه، ناخدو هاد الشاشه هادي نشوفو غير الواجهه. اذا بحال كتدخل لوجيسيون انت تكتشف تيبان بغيت فتح الشاشه. عندنا سكرين الشاشه تحلات. عندنا باش نسويش الشاشه كامله. هنا عندنا لي كرافيك اللي نستعملو هادو في إليبس، سيركل، ريكتانجل على حسب اللي بغينا نستعملو. هنا كاين الكرافيك، هنايا كاين سامبول، كاين لي بوطون سويتش، دير لي بوطون دير سويتش على حسب. ولا دير يمكن ندير تو دي بوطون على حسب شنو بغينا نديرو نغيرو. هنايا عندنا اكرون
نخرج هنايا عندنا ليكرون على سكيل. هنا فين كيمكن تغير ملي كنا دايرين شحال من اكرون كننتقل من هنايا كاينين شي زيكرون هنا يمكننا نديرو البروجي انواع ديال لي زيكرون. هنا نطوش الادوات اللي غنستعملوها في الكرا الناس اللبس. يمكن نكتب فيها التكست يمكن ندير فيها. هنا كنشوف كيف هاد الشاشه. اذا هنايا كاين لي تولز يعني الادوات او لي زوتي. اذا نفرض اننا ناخذ هاد ريكتونكل هنا نحطها هنا ناخذ ريكتونكل بحال هكا. اذا البروبريتي يمكن هنا نكتبو التكست بروبريتي ديال ريكتونكل على كليك دو فوا يبان لي هنا لي كولور بغيت ندير لي كولور على حسب ديال لي بوردير ديال لي كولور بوردر او البوردور. هنا كنزرق لي كولور هنايا على حسب كل واحد شي يدير او تخليها بارتي مثلا. اذا نطلع شي شويه هذه السماء كلها. هنايا الصولات شمن نوع دير خدوها نيت كيف هكا باش دير ترونسبارو ولا تخليها باينه على حسب اللي بغيتي. نخليها نيت فيها ترونسبارو. المهم كاين البروبريتي لابارونس كيفاش تكون. عندك هنايا فلاشي كيفاش تكون فلاشي ولا لا يعني تخليها ستوندار. هنا مثلا الميوزيك زانيماسيون بديت دير زانيماسيون النوع ديالها كان هاد المسائل كلهم كاينين هنايا. هنا كاين البروبريتي هنايا تاني كنلقاو البروجيكت شنو فيه السكرين يعني الشاشه. بغيتي تزيد شي شاشه اخرى هنا يمكن البروجيكت يكون فيه اكثر من شاشه. هنا تومبيت لي دوني الكومونيكاسيون بغيت تكومونيكي مع اوتومات. كاع هادشي كلشي غنشوفو زوتي هنايا كلشي غادي نشوفو في المستقبل ان شاء الله باذن الله. اذا تقريبا هذه كانت غير مقدمه على هاد اللوجيسيال WCC فليكسيبل. ان شاء الله غادي نشوفو كاع هاد الادوات اش كتستعملوا ونشوفو ثاني كذلك الكونيكسيون كيفاش كدير. نشوفو بعض الامثله غتكون في الاول بسيطه ومن بعد نديرو امثله دي بروجي اللي غادي يكونوا نبداو بروجي لي سامبل ومن بعد نبداو دي بروجي تيكونوا شويه مهمين وثقال. اذا نخليكم بالسلامه. نتمنى انكم عجبكم الفيديو ديروا جيم وتبارطاجيو والله يوفقنا ولا يجيبنا في الصواب ولا تنسونا الدعاء ديالكم وشكرا.